اوف اوف، هي طلعت من الصيدلية. يا جماعة الخير، ايش في؟ ايش في؟ شو في؟ مشان الله شو في؟ ما بعرف شو صاير لكتفي، عن جد مو طبيعي الوجع. انا لما غادرت المكان حسيت انه لما عملت ايدي هيك تمام كتفي طق، فما بعرف يا اخي، اقسم بالله ما بعرف. بس انا فكرت بشغله وعرفت من شو هذا. انا امبارح مو مسكت الهواية تبع المشاوي وصرت هوي سريع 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 سريع، فممكن من هذا الشيء عرفتوا. فهي جبنا نحن كريم، بس طبعا سألت الصيدلانية تمام، قلت لها انه انا بعد ما دهن فلازم انه غطي كتفي، دفي كتفي، قالت لي لا يعني مو شرط، عرفتوا. فانا من هون هاد كله تمام، هون الله وكيلكم مالي حاسس فيه اكثر شيء هون عند كتفي تمام. okay بسم الله، بس دقيقة. okay المحارم قدامي، بس المحارم معطرة بالبكاج، كان بدي محارم معطرة. اوف ريحتها قوية والله. بسم الله بسم الله. اخ العضل. يا ساتر، ان شاء الله يا رب، يعني هيك من هون لساعة ساعتين بكون راح الوجع كله. جالس افرك منيح. يا ويلي الريحة قوية، لك حتى الوجع ماسك شوي على ظهري من هون من ورا، يعني مو ظهري، ظهري كتفي من هون من ورا، يعني كأنه ماسك عرق. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. والله صاير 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 عم استخدم ايدي اليسار هلا اكثر شيء. ما بعرف الكمية اذا حطيتها انا منيحة او بتكفي او لا. بسم الله. اقسم بالله ان شاء الله يا رب هيك تهدى علينا شوي تمام. الوجع مو طبيعي، يعني انا وكنت قاعد عم صور لكم تمام هنيك بالواحة العين، لك نغزت علي نزغة قوية، لك عم مد ايدي، يعني عم مد ايدي، عم ارفع ايدي هيك تمام، ولا لقيت في شيء عم طق، قلت بسم الله الرحمن الرحيم، شوفي شو صاير، مو طبيعي. واليوم بعدنا نحن اول يوم سفر يعني، فعن جد الواحد لما بده يطلع هيك مثلي، يعني انه شنطة واماكن ومدن وتشوف واستكشف اشياء، فلازم يعمل حسابه بكل شيء، يعني ياخذ معه كل شيء، احتياطات واجب، لازم ياخذ معه عدة صيدلية والله. اخ يا ايدي، اخ شو دخل ايدي كتفي يا رب. احسن شيء. تخيلوا يا جماعة الخير اني انا صرت على قمة، يعني شلون بدي لكم، يعني على ارتفاع اعلى من برج خليفة بذاته. بسم الله ما شاء الله، شوفوا القمر ما احلاه. طبعا في اكثر من منطقة معينة اني انا اوقف فيها، فضليتني انا مكمل لاخر الحد. okay ما شاء الله المازدا طلعت معي ولا كأنه عانيت على الطريق، عرفتوا؟ فتعالوا لورجيكم الاطلالة الغير شكل. يعني انا على ارتفاع 1000 قدم، يعني 1000 متر، تخيلوا اكثر من 1000 متر حتى. wow wow، المنظر يدوخ والله، المنظر يدوخ، كأني انا في الطيارة، كأني انا وين؟ الطيارة، لسه في ارتفاع هنيك اكثر، لسه في اعلى، وفي لسه اعلى. اوه اشتغلوا الاضوية، اشتغلوا الاضوية بوجودي يا جماعة. ما شاء الله ما شاء الله الاطلالة. اخ يا ايدي، انا حسيت بعد ما حطيت الكريم انه ايدي صارت شو؟ صارت باردة كثير من الكريم، عرفتوا كيف؟ فان شاء الله هلا مبدئيا هي ورجيتكم الاطلالة، بس صار كثير برد، حاسس هوا عم يلسخ سلخ. okay، فاروح على السيارة قبل ما امرض او قبل ما ابرد او قبل ما يصير معي شيء ماله بالحسبان، وعشان نشوف منطقة معينة عشان نقعد انا وياكم سوا. اقسم بالله اشعر بدني، اقسم بالله اشعر بدني. بس الصراحة المكان كتير حلو، اسمه جبل حفيت. فهذا الجبل اذا بتيجوا عليه رح تنبسطوا. في العين. خيتي يا خيتي، خليني احط 26 والله، لانه برد هون. تمام، برد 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 والله برد. فما شاء الله الأضوية بلشوا يضووا. تمام، الرجاء عدم إلقاء القمامة، نحن بالخدمة حاضرين. عشان هيك أنا حاطط معي كيس قمامة بقلب السيارة يا حبايبي. يعني الوجع ماله بالحسبان أبدا. بسم الله ما شاء الله. هلا القمر كان مخفي، فجأة صار لونه أبيض أبيض. ما شاء الله ما شاء الله. هلا ورجيكم قدام عينكم انه القمر ما كان لهالدرجة ضاوي. سبحان الخالق يا جماعة، والله سبحان الخالق. بتعرفوا شو بدي دوق هلا؟ تمام، حلو هذا الضوء هيك بيجي فوق عيني. ندوق اللقيمات اللي نحن لحديت الآن على أساس حاطين لي شوكة بالكيس، والله طلع لا في شوكة ولا في شيء. سمعتوا الطقة؟ أخ. طول الطريق حاط ايدي هيك، تمام، وماسك الايد الثانية بدركسيون. فحاولت اني اصور كم لقطة بايدي هي رفعتها. اللقيمات والله يا اللقيمات. طب حاطين لي شوكة والله، مو شوكة، حاطين لي مثل نكاشة الاسنان. شوفوا هالمنظر الجميل. شايفين اللقيمات؟ خلينا هلا ندوق وحدة لانه حسيت حالي هيك شوي جعت. نفتح الدبس. بسم الله. اللقيمات للصراحة بحبها، بعشقها كثير. بسم الله.